هتكفي ولا بدك بعد؟ القصيدة اللي قلتيها تبعيت الغضب، يعني هذا زمن كنا نرى، كنا دائما نحاول أن نقنع أنفسنا أن مقولة يا أمة ضحكت من جهلها الأمم صحيحة، بس للأسف ليست صحيحة. لقد صنعنا في الجنوب وفي سوريا وفي العراق، صنعنا ما يكذب هذه الظاهرة. لا، نحن أمة جديرة بالحياة وجديرة بالنصر. وهذه قصيدة عن الأمة التي سقطت والأمة التي لن تسقط. يا حادي العيس، يا حادي العيس، أين النار والعلم؟ يا حادي العيس، أين النار والعلم؟ تاه الرفاق وزاغ السيف والقلم. يا حادي العيس، هذا الركب قد جنحت أفلاكه وتهاوت عنده القيم، أين الكرامة؟ أين الكرامة؟ قد هانت كرامتها، أين الشهامة؟ أين العز والشيم؟ أين العروبة؟ أين العروبة؟ قد مات الضمير بها ولم تعد لنواصي الحق تحتكم، كأننا جثة في جوفها جثث يحوطها اللاحدان الموت والسقم، كأننا في يد الجلاد معسفة، كأننا الصمت لا همس ولا نغم، أضحوكة نحن والدنيا تراقبنا. يا أمة ضحكت من جهلها الأمم، نحن الذين جعلنا من مآثرنا هزيمة. لما انتصرنا بجنوب شو كانوا يقولوا؟ انهزموا، لكن العدو قال نحن خسرنا. لا، ما بتزبط. أضحوكة نحن والدنيا تراقبنا، يا أمة ضحكت من جهلها الأمم، نحن الذين جعلنا من مآثرنا هزيمة وشربنا نخب من هزموا. إذا انتصرنا يقول البعض ما انتصروا، إذا انتقمنا يقول البعض ما انتقموا، كأنما النصر وهم لا نقاربه، كأنما النصر حلم ليس يرتسم. شو الرد عهو؟ الرد يا حادي العيس، حيي الأهل في وطني واسجد لأرض ثراها المجد والشيم. يا حادي العيس، حيي الأهل في وطني واسجد لأرض ثراها المجد والشيم. حيي الجنوب، حي الجنوب الذي من كفه انطلقت مواكب النصر حتى فاضت الديم. ذاك الجنوب عريس النصر عمده في لجة الحرب سيف ليس ينثلم، يهوي فتهوي رقاب للعدا مددا، وذو الفقار استوى في الساح ينتقم. ذاك الجنوب حبيب الله أيده في حومة الحق طوق للعلا، ودم أبناؤه من تراب الطهر منبتهم. وما البطولات إلا بعض ما علموا، شرابهم من رحيق العز منهله، وقوتهم من ثمار المجد مذ فطموا. كأنهم شعلة والنصر موقدها، كأنهم قمة تهفو لها القمم، كأنهم أنجم والكون يتبعهم، كأنهم خير من تسعى به قدم. ما النصر إلا نتاج من مقالعهم، من وهجه يرتوي الأعراب والعجم. مش أرابتي هؤلاء، كأنهم أنجم
والكون يتبعهم كأنهم خير من تسعى به قدم، ما النصر إلا نتاج من مقالعهم من وهجه، يرتوي الأعراب والعجم إن عدت الناس كانوا خير أمتنا. إن عدت الناس، طبعا هذه القصيدة بتنطبع أهل الجنوب، بتنطبع على كل واحد بعد واقف في شغلة نحن طريفة عنا للي عنده جواته بعد هذا. نحن لا نموت، وإذا متنا لا نموت إلا واقفين. نحن على طول هيك، على طول هيك. إن عدت الناس كانوا خير أمتنا أو فاخر القوم قيل الأكرمون هم. إن عدت الناس كانوا خير أمتنا أو فاخر القوم قيل الأكرمون هم. هولي بيبقى بدك عيناك بعد مش هيك؟